حبسونا هنايا. هنايا c'est un restaurant، بصح ماناش رايحين ناكلو دروك، رانا رايحين نديرو في العواد ال horses. We are going to do horses. انا الحين نطلعوا فوق العود. بلاصة شابة تهبل. Magnifique, magnifique. كرام يطيبوا فوق الجمر. Excuse me, what they are cooking here? Huh? What they are cooking here? Yeah, we are got the beef soup. Ah, beef soup. Yeah, for the employees. Oh my goodness. Square, huh? That's right. Yeah, I use square. تاع الاخر تاع ال beef تاع البقري. هنايا على بالكم والله الاسبانيول غير عايشين غير كي العرب، سبحانك يا اله. One, two, three, go. And you hold like this. ما يشدوه شو. Okay. You have nothing to hold him? أبغى قاعد ندخلوا في الماء خش يا سيدي no. حلف والله. Gotta go to the river. Oh my goodness. يا سيدي يا سيدي شوف يا سيدي. انا مانيش حاسه روحي خايفه، مانيش حاسه روحي خايفه، مانيش حاسه. Yes. ويلي ويلي. Welcome to the jungle. غادي نقطعوا في الماء يا سيدي فكرت شوف. يا ويلي هذا راه تلف الطريق. Oh my goodness. ويا حبكي يا حبكي يا حبكي، ايش جابني هنايا؟ يا سيدي شوف يا قول سلام. انا راني لا سلام لا كلام، حوجي انا ويطيح في كاش، انا خايفة تمشي غاية. ويلي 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 شو جابني؟ هيا امشي. طيبون. ايوه. تلف المشية، حبس ستاسيونا. ويا لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، وانا شي جابني؟ هيا روح امشي يا وليدي، هاو مالك فيا حبست ولا جيتك ثقيلة؟ اسمح لي يا حاكم، راه رايح كاع الطريق كاع مشي جاية. حوجي انا مسكينه، روح غير بشوية خيي، غير بشوية، هكا هكا، زيد حبه زوج، يرحم الوالدين، روح بشوي. خيتك اسمح لي، انا عمري ما ركبت فوق الحيوان. مسكين هو وكره مني، راه غير بشوية. هاو مالك يا خيي عييت؟ ها اسمح لي. يا روح غير حبه حبه يا روح. يا عندك الحواني تاع الدواوير تاوعنا، قسما بالله سبحانك يا اله. لمخضني لمخضني نيك الشكوى تاع الحليب تاع اللبن، زدك زدك. انا كنت التالية تاعي راه جا شوية. اي اي زيد. ويا رانا طالعين الحدوره. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. طلع غير بشوية نخيك. حكيم الحدوره الحدوره هذه بعد يعاودوا نهودوها. ويلي. حكيم العقبة على بالك جاي ساعة ودار 9، انا تاني راني خايفة نطيح منها. راني شاده بزوج راح نموت carrément. انا غزالي ها لا، انا غزالي في جبال لقط في النوار. شوفوا شوفوا magnifique، تعرفوا شحال غاية. صاي ولفته ورا we are friend now. هوا بركة ما نتوش في الكعالة تاعها وليدي تاعك هو اللي يديرونجي في تاعي. روح بشوية عليه. انا وغزالي ها لا لا، انت تزلج انت تزلج، روح حبه حبه. يا تعرفوا كي يلبسوا. Hi. تعرفوا كي يلبسوا؟ عندكم يبيعوا الاخر طوابل كي الجزائر عندكم. شفتوا؟ سبحانك يا اله، المكسيك. شوف هذا الدودانة طلعها غير بشوية، يرحم الوالدين. هكاك هكاك، اي صح ولدي، درت خدمة شابة. Hi, how are you? Oh no, oh no, oh no، حدورة ويحي وحي. Oh حكيم تاع ويحي وحي وحي. Oh no حكيم، والله لا كنت طيح ويحي. ما عنديش كي نشد روحي. حكيم زعق عليا ولا جبني في الحية. مسكين راكي عيان مخلوق، والله راكي عيا، والله حرام عليا، انا ركبت فوق. اسمح لي خي، اسمح. اني شاده حكيم، اني شاده، بصح c'est grave، مسكين راكي عيا. روح اخي، غير بشويه، غير بشويه، بشويه بشويه. وحي وحي، اسمح لي، لازمش صاير سمعتي انا كي انت يا سي بركه ما تقول في hola. اوليتهم كاع حوش، ما يفهموش hola، ما يفهموش. توبيني انا aventure تاع بصح، الدودة تاع قلبي قلعتها بالزقا، راني حاسه روحي تعرفوا كرعيه. واو، هذا الواد، نظن هنا نلقاو ال crocodile. روح غير بشوية بشوية بشويه. شوف غير في التحروده ما نولوش نتفاهموا. عاودي عاودي. جينا للشلال هنايا. واو، لا نروح مع ابوك، نروح ابوك مع الشلال. واو واو. Go swim, go! واو. Go swim, Yunus. Don't be scared. No, come here. Come here. عندكم يبيعوا الصوالح هنا. العميرات والأميمات، راني كملت الفيديو. شوفوا هذا من أعز les vidéos اللي حطيتهم في القناة، راه عنده عام نظن. واه، alors كنت عام ولا عامين كانت دايرة، كنا دايرين les bavettes وكاع، كان قيس الكوفيد، وانا قيس الكوفيد ما قعدتش في LA، قعدت غير ندور ندور ندور، ما الستار ربي. فيديو من اعز، قلت نعاود نشاركه معاكم parce que صبتو في الاخر، صبتو في les archives تاوعي. ان شاء الله نكون عجبتكم ان شاء الله. خاطر ميمي صاحبتي ميمي لا تشوف فيا، نقولها نموت عليك. قالت لي جميلة مورا ذاك الفيديو قولي صح اش تصرى لك؟ قلت لها اش تنقول لك، يا لا الله سيدنا محمد رسول الله، يومين ما مشيتش، قعدت مربعه غير ربي. انا نقول الحكيم جيب لي la chaise roulante دورني في ذاك الاخر. شنقول لكم؟ ربي يخليكم ليا ان شاء الله. هنايا غير لصقت لكم الفيديو باش نهضر معاكم، لميمات والخواتات وخاوتي وكاع شتا كاين في ذي الدنيا، نبغيكم قد الدنيا. شكرا لكم على تعليقاتكم، شكرا على كلامكم الطيب، شكرا على لايكاتكم، شكرا على كل شيء. ربي يطول في عمركم ان شاء الله، وربي يخليكم ان شاء الله ليا، ربي يرحم موتاكم، وربي يخلي لكم اللي العزيز والغالي هنا عليكم. هنا رانا في In-N-Out اللي مقابل ال airport. هذا شايع بزاف parce que كاين غير زوج بلايص في العالم ولا ثلاثة يفوتوا عليك الطيارات كي من هكا. المهم نصلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة وازكى السلام، parce que ما هدرش على الاخر. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وانصر اهل غزة وفلسطين. ما تنساوش تشتركوا في القناه، نكبروا القناة تاعنا، partagez. رانا قريب ندخلوا 4 سنين، le 20 جوان ان شاء الله ندخلوا 4 سنين ملي حالينا القناه، ملي رانا في رحبه. صوالح بزاف، حتى جميلة تبدلت. كنت هذيك الجميلة اللي تضحك، ظلت تزغرت في les lives، اللي ظلت تزغرت في les vidéos et tout. كنت كل فيديو نبداها بتزغريت. الواحد راه بدا يكبر وبدا يتهدن شويه، والحمد لله يا ربي. خلوا لي تعليق الشباب كيما نتوما. هذا c'est كوشير، على بها نجو ناكلو عنده ماكله بزاف بنينه وحلوه، ما تامنوش عقلكم، حلوة كيما نتوما، حلوة كي كلامكم حلو. Partagez les vidéos تاوعي. خليتكم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكل وحده تقول لي اشتعجبها في الفيديو. انا نموت على انا وغزالي وحتى les Mexicains. شوفوا والله على بالك انا ساكنة في الماريكان يا بصح المكسيك c'est un pays اللي يليق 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 تفيزيتوه، parce que علاش؟ كي يكون عندك الفيزا تاع الماريكان تدخلي للمكسيك بلا فيزا. نشوفكم في فيديو اخرى، نموت عليكم.